لدي اليوم جهازا كشف معادن معي، جهاز ماينلاب إكوينوكس 600 وجهاز ماينلاب إكستيرا إليت. سنضع جهازي كشف المعادن هذين في مواجهة مباشرة لنرى ما إذا كان أحدهما يتفوق بوضوح على الآخر. هل أنتم معي؟ لنبدأ في ذلك. حسنا، لبدء الاختبار أعتقد أننا سنبدأ بخاتم الذهب الكبير هذا هنا. هذا هو الخاتم الأكثر سمكنا الذي أمتلكه، لذا أعتقد أن هذه الأجهزة ستلتقط إشارته بقوة كبيرة. أنا هنا في منطقة تشبه مكان السباحة. هذا المكان يحتوي في الواقع على القليل من التمعدن، لذا فهو ليس بتمعدن شاطئ كبير، لكنه ليس موقعا للمياه العذبة أيضا. سأبذل قصارى جهدي لتجربة بعض الإعدادات المختلفة في الأجهزة أيضا، لكن إذا جربنا كل إعداد صغير فقد يستغرق الاختبار يوما كاملا. حسنا، بالنسبة للاختبار الأول هنا قمنا بحفر حفرة بجانب الرمال المبللة. جهاز تحديد المواقع جاريت الخاص بي يبلغ عمقه حوالي 8 أو 9 بساط كما أظن. يوجد مسطرة هنا، لذا أظن أنها عند علامة 7 بساط الآن بعد أن سقطت للتو مرة أخرى في الحفرة. سآخذ مغرفة أخرى من هناك. حسنا، أظن أننا نقترب من 8 بساط في هذه الحفرة هنا. إذن لنخاطر بكل شيء ونلقي بالخاتم الذهبي في الحفرة. هل نفعل ذلك؟ بدأت القليل من المياه تتسرب للداخل. أرجوكم دعونا لا نفقد أي شيء اليوم، وسنقوم بردمها بأفضل ما لدينا هنا. نعم. حسنا، أولا وقبل كل شيء لنشغل جهاز إكوينوكس 600 القديم. كلا الجهازين يحتويان على ملف البحث الأصلي، لذا لا يوجد شيء غير مألوف هنا، لكن الاختلاف الفوري هو أن إكوينوكس 600 يحتوي على ملف دائري مقاس 11 بوصة، بينما أعتقد أن إكستيرا إليت يحتوي على ملف مقاس 12x9. قد أكون مخطئا، لكن كما ترون الملفات مختلفة قليلا في هذين الجهازين. إذن بالنسبة لهذا الاختبار الأول سنبقي الأمر بسيطا جدا مع أجهزة ماينلاب الخاصة بي. بصراحة أحب الالتزام بالبساطة. سأقوم بتشغيل وضع جميع المعادن على نمط الشاطئ الأول. سأبقي الحساسية عند 21 حاليا لأنني أجد أن هذا هو الإعداد الذي يمكنني تشغيله بثبات على الشاطئ. وسنستخدم 5 نغمات. سنبدأ بسرعة استرداد قدرها 3 لنرى ما إذا كان بإمكانه التقاط الإشارة بسرعة استرداد 3 هنا. حسنا، القراءة تشير إلى حوالي 19 إلى 20. هناك اختلاف واضح آخر بين هذين الجهازين، وهو أن مقياس معرف الهدف لديهما مختلف، لذا ينبغي أن يقرأ جهاز إليت هذا بشكل مختلف قليلا، لكن أعني في الوقت الحالي هذا الهدف مقبول بوضوح بعمق 8 بساط تقريبا. دعني أعدل إعداداتي قليلا. أعني هو مقبول بالفعل. سرعة الاستجابة 2. ربما نجرب هنا. دعني أرفع سرعة الاستجابة إلى 3 مجددا، وسنخفض الحساسية قليلا إلى 18. أحيانا عندما تكون في مواقع غنية بالمعادن لا يمكنك رفع الحساسية لمستوى عال جدا، لذا لنحرب 18. حسنا، حتى الآن كل شيء جيد بالنسبة لجهاز إكوينوكس. كان ذلك في وضع الشاطئ الأول. دعني أحاول الانتقال إلى وضع الشاطئ الثاني هنا. إليك وضع الشاطئ الثاني. حساسية 18. ووضع الشاطئ الثاني يلتقطه دون مشكلة. رائع. سنبدأ بحساسية 21 لأني أعتقد أن هذا هو ما بدأت به مع إكوينوكس. الشاطئ الأول، لنرى إن كان قد التقطه. حسنا، إنه يلتقطه بشكل جيد جدا. ربما يكون مستوى الصوت مرتفعا عندي قليلا. مستوى الصوت 21 و5 نغمات، لكن كما ترون معرف الهدف أعلى قليلا لأن المقياس أعلى، لكنني أعتبره مقبولا بلا شك. سرعة الاستجابة 3. دعنا نخفض الحساسية قليلا إلى 18. 5 6 5 5 5 4. لذا أقول إنني سأعتبره مقبولا. لنجرب وضع الشاطئ الثاني بسرعة بدافع الفضول. حسنا، إذن جيد جدا جيد جدا. لننتقل إلى بعض الذهب الأصغر. حسنا، تم الانتهاء من اختبار العينة الأولى. لنصعب الأمر قليلا الآن، لذا لنستخدم هذا الخاتم هنا. هذا طوق أنحف وخاتم أصغر بشكل عام. أنا فضولي لمعرفة كيف سيتفاعل هذا تحت الحفرة. هذا خاتم ذهبي أصغر، لذا قد لا يعطينا استجابة قوية، لكن لنكتشف ذلك معا. هذا أقرب إلى عمق 9 بساط. حسنا، هذا يجب أن يكون اختبارا حقيقيا. نحيف جدا. أود القول إن وزن هذا الخاتم الذهبي 10 جرامات فقط، لذا لنضعه في الحفرة. نضعه في القاع تماما داخل الماء ونأمل ألا نفقده.
أوه، ما هذا؟ ظننت للحظة أنني وجدت سلسلة ذهبية أثناء الحفر في الرمال، مجرد بعض الأعشاب البحرية. إذن هذا على الأرجح خاتم ذهبي صغير بعمق 8 إلى 9 بوصات. سألتزم بالأساسيات قدر الإمكان. وضع الشاطئ الأول، مستوى الصوت 21، 5 نغمات مع سرعة استرداد 3. سنبدأ بحساسية 21. يمكن لهذه الأجهزة أيضا الوصول إلى حساسية 25، ولكني أستمع فقط. في الواقع، في سيناريو حقيقي، لن تشغل الأجهزة دائماً بأقصى درجات الحساسية، لذا بالنسبة لي أحاول تشغيلها في نوع من السيناريوهات الواقعية. عادة ما أستخدم حساسية حوالي 21 على الشاطئ. دعونا نرى. سأحاول ألا أتحدث في هذه التجربة. استمع جيداً، استمع جيداً. أخبروني إذا سمعتم أي شيء يا رفاق. لنفترض أنني أمشي هنا على هذا الخط. ما رأيكم في تلك الإشارة؟ دعونا نعدل إعداداتنا قليلاً. سأقوم بخفض سرعة الاسترداد. قد يساعد ذلك قليلاً من 3 إلى 2. بدا الأمر وكأنه يعطيني صوتاً مشابهاً لصوت الحديد. حسناً، بسرعة. دعونا نخفض الحساسية إلى 18 لنرى إن كان لديها فرصة. حسناً، دعونا ننتقل إلى جهاز الإكوينوكس. ربما هنا. في الواقع، دعونا نجرب وضع الشاطئ الثاني بسرعة. نجرب وضع الشاطئ الثاني. سرعة استرداد 3. سنعود إلى حساسية 21. إشارة مشكوك فيها نوعاً ما. ما رأيكم في تلك الإشارة؟ يمكنني الاستمرار في مراجعة الإعدادات وتعديلها. أعتقد بالنسبة لهذه، دعونا نخفض سرعة الاسترداد إلى 1 مرة أخرى. سنجرب حساسية 20 وسرعة استرداد 1. حسناً، أشعر بالفضول الآن. دعونا نرى كيف سيتفاعل الإكوينوكس 600 مع هذا الشيء الصغير. هناك الكثير من إعدادات انحياز الحديد وإعدادات مختلفة يمكنك تعديلها لجعل النغمة أوضح، لكن كما ذكرت، هذا مجرد اختبار بسيط. شغل الجهاز وانطلق. حسناً، مرحباً أيها الإكوينوكس الصغير. مرحباً بعودتك. شغل وضع جميع المعادن. سنبدأ في وضع الشاطئ الأول مرة أخرى. حجم صوت 21، سرعة استرداد 3 مع حساسية 21. إذن هي نفس إعدادات جهاز إكسترا إليت تقريباً. دعونا نرى وضع الإكوينوكس. حسناً، أيها الإكوينوكس الصغير. ما رأيكم يا رفاق؟ دعوني أخفض سرعة الاسترداد أو الحساسية إلى 18 هنا. حساسية 18، سرعة استرداد 3. أعدها إلى 21 وسنخفض سرعة الاسترداد إلى 2. حسناً، وأخيراً سنحول الجهاز إلى وضع الشاطئ الثاني. نفس الإعدادات تقريباً. سرعة استرداد 2 وحساسية 21. حسناً، لست سيئاً يا إكوينوكس الصغيرة. لنجمع غنائمنا وننتقل إلى الهدف التالي. أنا في الواقع أشعر بالفضول تجاه تلك السلسلة الذهبية. بصراحة، السلاسل الذهبية صعبة الاختبار دائماً لأن هناك الكثير من الاختلافات. أعتقد أن السلسلة الذهبية قد يتغير شكلها من كونها متكومة هكذا إلى مفرودة هكذا وكل ما بينهما. كما تعلم، كل وضعية قد تكون عليها في الأرض قد تعطي إشارة مختلفة قليلاً. لذا سنبذل قصارى جهدنا. دعني أحاول تنخيل التربة قليلاً لأحصل على بعض العمق. سنسقطها ربما كما تسقط من رقبة شخص ما. تماماً هكذا. سأحاول المرور فوقها أولاً لأرى ما إذا كنا سنحصل على أي استجابة على سطح الأرض. سأحول الجهاز إلى وضع الشاطئ الأول.
سأريكم إعداداتي مرة أخرى بسرعة. 5 نغمات. سنبدأ بسرعة استعادة 3 وحساسية 21. مرة أخرى، دعنا نجرب. واو، هذه سيكون من الصعب العثور على تلك. لا توجد أي استجابة عليها. 0. وضع الشاطئ الأول متعدد الترددات، وسرعة استعادة 3 كما ذكرت. دعني أجرب بسرعة رفع الحساسية قليلاً ربما. حسناً، أنا لا أحصل على الكثير من ذلك. دعني أجرب وضع الشاطئ الثاني بسرعة قبل أن نضغط على الكثير من الأزرار. وضع الشاطئ الثاني. سرعة استعادة 3، حساسية 21. أو هذا هو وضع الشاطئ الثاني. لا أعرف إن كنت قد ذكرت ذلك. حتى الآن لا شيء على تلك السلسلة. لذا دعني أحاول خفض سرعة الاستعادة قليلاً. قد يساعد ذلك ربما. وضع الشاطئ الثاني مع سرعة استعادة 2. حاول ضربها من زاوية مختلفة. السلاسل الذهبية صعبة يا رجل. لا شيء، لا شيء. حسناً، بسرعة مع جهاز إكوينوكس الآن. هل لدى إكوينوكس فرصة أم أننا سنضطر ببساطة إلى استبعاد السلاسل الذهبية الرفيعة؟ حسناً، لن نجرب إكوينوكس الآن. شغله. لم أحرك السلسلة على الإطلاق. سنقوم بتشغيل الحديد وحساسية 21. سنبدأ بسرعة استعادة 3 لنرى ما إذا كان إكوينوكس يستطيع التقاطها. انتظر. دعني أتحرك قليلاً للحظة. سأمرر الجهاز فوق السلسلة. لا أريد أن أتكلم حقاً لأنني لا أستطيع التأكد، لكن يبدو أننا قد نحصل على شيء ما هناك. لنحاول سرعة استعادة 2. إذن لا يوجد شيء هنا. لا شيء على الإطلاق هناك. قربها أكثر من السلسلة. ها هي السلسلة. حسناً، سأكون صريحاً معك. هذا يفاجئني نوعاً ما. لا شك لدي في أن جهاز إكوينوكس يلتقط تلك السلسلة قليلاً، ويبدو أنه بنفس الإعدادات تماماً أيضاً. لذا لا أعرف ما إذا كان للأمر علاقة بالأجزاء الداخلية لجهاز إكوينوكس، أو ربما حجم الملف الذي يفضل تلك السلسلة أكثر، لكنه بالتأكيد يعطيني إشارة ما على تلك السلسلة. دعني أجرب وضع الشاطئ الثاني. الشاطئ الثاني. حساسية 21 مع سرعة استعادة 3. لا أعلم، ربما لا يفضل الشاطئ الثاني هذا الأمر كثيراً. لكن ما رأيكم في ذلك؟ ربما كان علي تجربة إعدادات مختلفة. لا أعرف أبداً. كما تعلم، مع هذه التجارب من الصعب علي حقاً معرفة ما يجب فعله بالضبط عندما لا تكون لدي خطط. أنا فقط آتي إلى هنا وأقوم ببعض التجارب. لذا لن أقوم بدفن هذه القطعة لأنني أشعر أنني إذا دفنتها فسأفقدها، وعلى أي حال كانت الإشارة ضعيفة جداً عليها. لذا لا أعرف. هذا قرار صعب حقاً. لكن لننتقل إلى التالي. أعتقد بالنسبة لهذه القطعة التالية، دعونا نجرب هذه القلادة لأن شكلها غريب نوعاً ما، أليس كذلك؟ أشعر أن الخواتم تعطي إشارة قوية لأن شكلها دائري. إذا كان لديك شيء أكثر غرابة في الشكل مثل هذه القلادة، أتساءل هل يشكل ذلك تحدياً أكبر لجهاز كشف المعادن الخاص بك؟ سنحاول تجربتها. لنقم بدفن هذه القطعة على عمق بضع بساط. هذه القطعة من الذهب عيار 14. لقد وجدتها مؤخراً باستخدام جهاز إكسترير إليت، لذا لدي قليل من الثقة بأن جهاز إليت يجب أن يلتقطها. حسناً، هذه القلادة ستوضع هنا على عمق حوالي 6 بساط. سنقول حوالي 5 بساط ونصف إلى 6 بساط. ها هي مستقرة في الحفرة. لنقم بردمها. حسناً، كانت خطتي القيام بهذا مباشرة، لكن الكاميرا لا تتعاون معي، لذا سنبذل قصارى جهدنا. سنبدأ هذا الاختبار مجددا. نفس وضع الشاطئ الأول. حساسية 21 مع سرعة استعادة 3. تشغيل وانطلاق. هذا هو جهاز إكسترير إليت.
سأمشي هنا قليلا. أحب القيام بذلك لأنه يعطيني نهجا واقعيا. إذا كنت أتأرجح بجهازي في هذه المنطقة، فهل سيلتقط الإشارة؟ حسنا، سأقوم بتجاوزها. لقد جربت وضع الشاطئ الأول للتو، لكن الوقت يمضي، فلنبدأ بالأمر. هيا يا إكوينوكس. لم يتغير شيء. أعتقد أن إكوينوكس يستغرق ثانية أو ثانيتين إضافيتين للتشغيل، لكنها ليست مشكلة كبيرة. لنقم بتشغيل خيار الحديد. سرعة استجابة 3 وحساسية 21. فلنجرب الأمر. أوه، لا أعلم. انتظر لحظة أيها الإكوينوكس الصغير. إن صوته يبدو جيدا بالنسبة لي. أعني، هل يميل تحيزي قليلا لصالح إكوينوكس الآن؟ لنقم بخفض سرعة الاستجابة إلى 2 هنا. يا رجل، جهاز نوكس يضرب الإشارة بقوة. سرعة استجابة 1. حسنا، سنقوم بتجاوز ذلك بالتأكيد. ما رأيكم أنتم في ذلك؟ هل كان أداء أحد الجهازين أفضل قليلا من الآخر؟ أريد آراءكم لأنني أشعر أنني قد أكون متحيزا قليلا في هذا الموضوع، لذا أخبروني بما تفكرون فيه حتى الآن. سأقوم بإيقاف تشغيل هذا الجهاز. لنذهب لمحاولة استخراج كنزنا. هاهو، لنرى ما حصلنا عليه. ربما سنطابق عمق ذلك الخاتم الكبير السميك. أجل، إذن هذا يقع على عمق 9 بوصات تقريبا هنا. إنه يصل تماما إلى قمة غطاء مؤشر الموقع. لنضع هذا الخاتم الفضي في العمق هناك. إنه عميق جدا. لنقم بدك التربة فوقه برفق شديد. حسنا، لنضع علامة X لتحديد الموقع حتى لا نفقده. هذا هو. لنبدأ بجهاز إكستيرا إليت القديم هنا. هل نبدأ؟ نفس الإعدادات تقريبا التي كنت أستخدمها طوال اليوم. لقد حاولت مطابقة الإعدادات بين الجهازين حتى لا تكون هناك ميزة غير عادلة بينهما. كما تعلمون، سرعة استجابة 3، حساسية 21، وضع الشاطئ الأول، جميع المعادن. لنحاول ذلك. 10 بوصات. ربما هو في الواقع حوالي 9 بوصات، أليس كذلك؟ هناك تبين بسيط في معرف الهدف، لكنه يصدر صفيرا دون مشاكل. ماذا عن سرعة استجابة 2؟ السرعة 2 تجعل الإشارة تبرز بشكل جيد. ومن باب الفضول، لننتقل إلى حساسية 18. يبدو أن هذه الأجهزة لا تزال تمتلك بعض القوة، فحتى عند حساسية 18 لا يزال يكتشف الخاتم على عمق 9 بوصات. إنه يمتلك قوة حقيقية. الآن، بالنسبة لإكوينوكس، هل سيخيب إكوينوكس آمالنا؟ هناك بعض الأمور التي ظهرت مع إكوينوكس في الماضي، وهي قدرته على عدم الغرق أو العطل في الماء. سمعت أن البعض يواجهون مشاكل عند استخدامه في الماء. كما تعلم، يتسرب بعض الماء للجهاز مما يتلفه تماما. أنا شخصيا أملك جهاز إكوينوكس منذ 2 عام ولم يحدث لي ذلك قط، لكنني سمعت الكثير من القصص المروعة عن حدوث ذلك، لذا قد ترغب في وضع ذلك في اعتبارك قليلا. ولكن إذا حصلت على جهاز بضمان، فأنت تعلم، لا داعي للقلق كثيرا لأنهم يجب أن يغطوا هذه المشكلة. حساسية 21. 3. أوه، سرعة استعادة 3. الشاطئ 1. يا إلهي. حسنا، لنبدأ. 18. الحساسية 18 تصبح خافتة قليلا، لكن يا رجل، لا يزال من المثير للإعجاب أنها تستطيع التقاطها بهذا العمق. سنستخدم سرعة استعادة 2 مع حساسية 21. نعم، حسنا، بدلا من أن أتحدث أنا، أريدك أنت أن تتحدث. اتركوا لي بعض التعليقات. أخبروني برأيكم حول الجهازين. من السهل علي أن أقول، أوه، هذا كان أفضل بكثير من هذا، ولكنني أشعر أن الأمر سيكون متحيزا إذا كنت أنا من يقول ذلك. لذا
أخبروني برأيكم مما رأيتموه. أخبروني إن كنتم تعتقدون أن أحدهما تفوق حقا على الآخر أم أنهما كانا متساويين بشكل عام. نأمل أن تكونوا قد قدرتم هذا الاختبار الصغير هنا. أخطط بالتأكيد للقيام ببعض عمليات البحث الفعلي عن المعادن، لذا آمل أن أجد شيئا جيدا هنا. إذا وصلتم إلى نهاية الفيديو سأقدر حقا وضع إعجاب عليه. إذا كنتم ترغبون في رؤية المزيد من الاختبارات والتجارب مثل هذه اتركوا لي تعليقا في الأسفل. أخبروني أنكم استمتعتم بهذا الاختبار، وفي القريب العاجل آمل أن نجد شيئا جيدا هنا وسأقدم لكم فيديو آخر. شكرا لمتابعتكم يا رفاق، نراكم قريبا.